مرحبا بكم في هذا الفيديو. أيا كيفاش تحبونا ما نضحكوش؟ لما تسمع مشهد كيما هذا وتشوف شيخ كيما هذا كيفاش ما تضحكش؟ تضحك بلا جدك. كاين بعض التعليقات تقول لك يا ودي ما تضحكوش على خوتنا المغاربة. صح، خلوكم مع الفيديو هذا، شوفوا شكون اكتشف أمريكا، وما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك للفيديو. غريبة، première qualité في العالم، كيعرفوا التاريخ ديال كل شيء، كيعرفوهم هم ويعرفوا حياتهم ويعرفوا كل شيء. اما السويد كيعرفوا على القراءة، اما السويد كيعرفوا على القرايه. المغاربة كيفتشوا، باحثين، كيعرفوا التاريخ عند اي دوله. من اكتشف امريكا؟ العرب، المغاربة هما اللي اكتشفوها، من محمد، سيدي محمد الاول، هما اللي اكتشفوا امريكا. والمغاربة عندهم الذكاء، ولكن دابا كاين واحد الفيروس داخل ديال اليهود، داروا لهم مخدرات باش ما يبقاوش يفهموا مزيان. ولكن الشباب فاق عاق، لان المغاربة والعراق والاخرين هذو كلهم هم première qualité في السياسة ديالهم، وعندهم معلومات وعندهم الذكاء والصناعة التقليديه. نطلبوا الله المغاربة.